هاي ابو انس، بسم الله الرحمن الرحيم. ابو انس هاي شغلناها المرشة، واحنا نشكرك لان انت صادق بكلامك ودزيت لنا اياها وشغلها زين جيد مرضي عليه. وهذا الرش مالها ولو هوا جو هوا، بس عند البار الضغط ماله يمكن 2.5. اشوفك الضغط مالها ولو هوا حيل هوا. اقوى هاي ال 24. ايه 24 اقوى.